أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها فاقع لونها تسر الناظرين. تسر الناظرين. قال إنه يقول إنها قال إنها بقرة صفراء فاقع لونها فاقع لونها تسر الناظرين. عين نكالو فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا. إن البقرة تشابه علينا. بقرة إن البقرة تشابه علينا. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا. وإنا إن شاء الله لمهتدون. وإنا إن شاء الله لمهتدون. إن شاء الله بهمزة. وإنا إن شاء الله لمهتدون. وإنا إن شاء الله لمهتدون. صدق الله العظيم. صدق الله